خايف تخلص الدنيا ونحن بعدنا نايمين على تخت الطائفية وبنتغطى بالدين. خايف تخلص الدنيا غرقانين ببحر الكذب، بنعلن ولاء الوطن نحن ولائنا للحزب. خايف تخلص الدنيا ونحن بالاسم أحرار، تقسمنا لكتايب وعم ننجرف بالتيار، وحب الوطن ما اكتمل والعمال بلا عمل، والكتلة الوحدة كتل وعم نفتش على أمل، والتوحيد صفى وحدات والآخر ما منتقبل، والقوة صارت قوات وعم بيضيع المستقبل. خايف تخلص والظلم أخذ حقوقنا وما ردها، والناس لحد الزعيم ما تلاقي حدا حدا. يا شعوب النوم اشتراكي طولت كتير النومة، يلا قومي كفاكي صارت بتحرز القومة. خايف تخلص الدنيا ما أعرف ليلي من نهاري، لا عدوي من جاري ولا يميني ويساري. خايف تخلص الدنيا ويا وطني بنستحي فيك. سألوني أنت مين، بقلهم شيعي أو كاثوليك، سني درزي ماروني أرمني أو سرياني، أرثوذكسي بروتستانت علوي أو علماني، بعرف عن حالي بطايفة وبنسى قلهم لبناني. خايف تخلص الدنيا ونحن بعد مش فاهمين إنه الإنسان إنسان بغض النظر هو مين، ما حدا نقى شكله ولا حدا نقى مينه ولا طائفته ولا دينه. وعشو بعدنا مختلفين مقسمين مشرذمين وتحت عيون الشمتانين مدبح باسم الدين. خايف تخلص الدنيا ووطني صغير تعبان من ولاده المقسومين مع فلان وفليتان. بسمع صوتك يا جدي عم بوشوشني بحنان، يمكن تخلص الدنيا وما بتخلص قصة لبنان. مثل ما قال لي جدي بهيك القصة من زمان، يمكن تخلص الدنيا لكن ما بيخلص لبنان. Beautiful. جورج خباز، قبل ما انهي thank you معك thank you، بس بشرفكم قعدوا هلا بصدق حالي بعيش الزعامه. شفت انه احلى من 100 خطاب يلي قلته جورج خباز. اذا بدك توجه رسالة للممثلين اليوم بيوم المسرح العالمي، شو بتقول لهم؟ عندي شغله هيك بتشبه اللي بعمله انا. تفضل. في يقول؟ قول اكيد. طلعوا علينا مثل نسمه، فاتوا على كل قلب وبيت، عوجوهنا زرعوا البسمة وفلوا وحدهم على السكيت. بكونا وضحكونا وياما اثروا فينا، الفن الاصلي عطيونا وعلى شغلهم نحن ربينا. كلهم راحوا زعلانين وعلى ما حدا عتبانين، غنيونا بالسعادة وهن عيشوا طفرانين، بسطونا بحب واحساس وما حدا منهم فل مبسوط، بيوتهم كانت قلوب الناس وهن كانوا بلا بيوت. شوشو ضحك الملايين، ممثل كوميدي قدير، توفى مقهور وحزين وترك هالدنيا بكير. وفريال كريم المهضومة اللي ضحكتها تملي المطرح، حقوقها كانت مهضومة وفجأة وقعت على المسرح. الي سنايفر الاستاذ، ممثل قوي وحقيقي، وكيف ممكن ننسى ممتاز اسمه فيليب عقيقي، ابراهيم الرعش اللذيذ، لميا فغالي الحنوني، والياس العزيز، وبلبل ماجد افيوني، وعليا نمر ام الكل ذكراها جوا بتضل، قاومت حتى ما تفل وفلت ما أنا ممنونه. ونبيه ابو الحسن الجبار اللي كان مسرب من حفلة، فاجئوا الموت الغدار وسكت الاخوت على غفلة. ومين المنو فايق مين، على البويجي وعلى فخر الدين، عبو ديب وعلى المختار، الملك نصري شمس الدين، وفيليمون وهبي العامل احلى واهضم الادوار، وكان عندنا محمد شامل بالدنيا هيك المختار. وبيكبر هالوطن الصغير وبيرفع راسه اللبناني بشخص المعلم الكبير اللي اسمه عاصي الرحباني. wow.